السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم عندنا حلوة عين البقرة. نحتاج المقادير: 250 غرام زبدة تكون طرية، رشة ملح، عندنا كاس إلا ربع سكر glace. نصفوه مليح ونخلطو الكل حتى تصبح كريمة. هكا نضيفو لها حبة بيض زائد صفار، نعاودو نخلطو كما راكم تلاحظوا، نعاودو نخلطو. نضيفو لها la vanille زائد 3 ملاعق كبار تاع النشا اللي هي la maïzena. هنا كنت ضفت 5 ملاعق كبار زيت زائد قشور ليمون للنكهة طبعا. هنا كنت ضفت الفرينة زائد ملعقة صغيرة تاع la levure chimique اللي هي خميرة الحلوى. هنا بعد ما لميت كامل العجينة، درت كريات بمقدار 35 غرام، 35 غرام كما راكم تلاحظوا. بعد ما شكلتهم كامل جبت فلين او اي حاجة هكا تقدري تطبعي بها. كي طبعتهم خليتهم يطيبوا حتى يحمروا من الفوق. هنا للتزيين درت مربى المشمش اللي هي ال confiture، زدت لها كاوكاو محمص، كاوكاو محمص اللي عندك، la noix de coco ولا جوز الهند تقدري تزيني به ثاني normal. هنايا كنت درت لها من الفوق في هذوك الفراغات la confiture، اللي عندك chocolat à tartiner ديري لها، وشهيه طيبة.